السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي صحاباتي المهمات العزيزين على قلبي، مع وصفة جديدة من قناتكم قناة شاف وفاء بنات الخير. هاد النهار ان شاء الله غنحضروا واحد المثلجة او glace اللي خفيف ظريف خفن زربن كما كنقولوا ديال هاد الحرارة. مكونات جد بسيطة بنات الخير، نتمناه انه ينال الاعجاب ديالكم. جربوه في البيوت ديالكم، علاش لا لوليداتكم ولكم حتى نتوما الكبار، علاش لا. وانتم مع الطريقة وعرض المقادير ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. المكون الرئيسي هو بودره ديال ال glace، هي هذه بنات الخير. انا خديت ديال ال vanille، عندي واحد نص لتر ديال الحليب اللي كنت دايراه في المجمد حتى جمد مزيان مزيان بنات الخير، وعندي جوج دانيت ديال الكراميل. انا هنا بغيت نديرو اقتصادي، ما بغيتش ندير فيه crème caramel لانه عرفتو كيكون غالي، وكاين بزاف ديال الاخوات ما كيصدقش معاهم كيحجر ليهم. هذا علاش قررت انني نديرو بدانيت كراميل. انا déjà حاطه واحد ال glace، ولكن هذا كنت خدمته بالكراميل، هذا غنديرو ان شاء الله غير بدانيت كراميل. les pépites ديال le chocolat، عندي هنا شوية ديال الكركاع اللي حمصتو هكايا، سخنتو شوية في المقله، وعندي اللوز اللي حتى هو قطعته هكا مرصوات اللي هي صغيرة صافي، وحمصتو حتى هو بنات الخير. هادو هما المكونات، ودغيا كيوجد خفان زربن خفيف ظريف، وهانتوما مع الطريقة ان شاء الله. بسم الله على بركة الله بنات الخير. كما قلت لكم الحليب خصو يكون بارد مزيان باش دغيا يطلع معنا الشونتي ديالنا او ال glace، يعني يكون جامد. حتى هذوك اللي كنخدموا بهم باش كنطلعوا ال glace مرة كنت كنديرهم في الفريغو بنات الخير صافي. وغادي ناخذ هاد البودره ديال ال glace، بسم الله. مع كنديرها في الثلاجة جمدات. هانتوما بنات الخير راه هو جمد، هذا شو كيبرد تا هو شوية في الثلاجة باش دغيا يطلع معانا. تديري البسكوت بلاصة المكسرات، المهم داكشي اللي عندك كتخدمي بها بنات الخير. هذا glace اقتصادي مبرد في نفس الوقت. مع بنات الخير ونتلاقاو. هانتوما بنات الخير انا ما بغيتش نبقى شاده باش ما يكونش الصداع ديال la machine، المهم غنستمروا بحال هكا حتى يتخلي لنا ال glace ديالنا ان شاء الله. هانتوما بنات الخير نتوما كتشوفوا القوام ديالو بدا كيتقال، كيولي على هذا الشكل هذا. غندوز ان شاء الله باش ندير دانيت ديال الكراميل خفيف ظريف دغيا تيوجد ومنعش، كيجي جد رائع بنات الخير. هنا غندير جوج. الا عندك الكراميل الجاهز ديال برا او ديال الدار تقدري ديريه. بالنسبة للاخوات اللي هكا زربانين ولا اللي ما عندهمش يديروا غير دانيت كراميل، راه كيجي حتى هو le goût ديالو زويون. غندير هاد اللوز هذا اللي حمصتو شوية، قطعته على الطريفات باش تجي ديك القرمشه. بغيتي ديري غير البسكوت راه تقدري تقطعي تهرمشي غير شوية هكا البسكوت بيديك وديري تكتفاي به. هنا عاوتاني غندير ان شاء الله الكركاع اللي حتى هو قطعته وحمصته شوية. غندير les pépites ديال le chocolat. في هاد الاثناء بنات الخير غنخدمو من التحت للفوق هكا حتى كيدخل لنا العناصر جيدا ال glace ديالنا. كنكونوا موجدين ال cercle اللي غنديرو فيه، كنخليو على الاقل واحد 6 سوايع او ليلة كاملة باش يقدر ينجح معنا ال glace ديالنا. نجيب ال cercle ديالي ونتلاقاو بنات الخير. هانتوما بنات الخير ها هو ال glace هو هذا بنات الخير، طلع على هذا الشكل هذا صافي. وغادي نجيب ال cercle اللي غنديرو فيه ان شاء الله. هانتوما بنات نحاولوا نقادوا له السطح ديالو الوجه ديالو باش يجينا مقاد بواحد spatule. ما عندكش اختي spatule غير معلقه الظهر ديالها، المهم كلشي قاضي الغرض. نحاول نجيب هنايا باش يجيني مقاد، بنت لي هاد الجهة ما فيهاش صافي. وغندخلو المجمد. انا غنخليه الصراحة ليلة كاملة، انا كنصورو دابا بالليل، وغدا ان شاء الله نتلاقاو بنات الخير. هانتوما بنات الخير، ها هو la glace ديالنا من بعد ما خليته انا ليلة كامله. هذا راه بديك السلوفه اللي كنت درت ليه، داكشي علاش. المهم انا باش غندريسي بداكشي اللي عندي، انا عندي هاد ديال la glace. بغيتي ديري حتى الكراميل تقدري ديريه. هنا شديت اللوز effilé، حمرته شوية في المقله. ما بغيتش ندير معكم هذيك المراحل، راه كلشي كيعرف تبارك الله يديرها، باش ما يجيش الفيديو طويل وممل. هنا غندير غير les pépites ديال ال chocolat noir وهاد الشوكولا الملونه، هادشي باش غنزوقوا. المهم الوليدات يفرحوا، هذا هو المهم عندنا. هانتوما بنات الخير، ها هو la glace ديالنا. ما نعاودش لكم مع الحرارة دغيا تيذوب صافي، ونديرو على هاد الشكل هذا باش يجي هكا مشهي للاطفال. اما هو راه تبارك الله راه فيه المكسرات من الداخل، تيجي رائع ولذيذ صافي. وغندير ليه اللوز concassé من الفوق. اوف صافي. وهاد رقائق ديال اللوز تنزرب شوية لان الحرارة ما نقولش لكم. بغيتي ديري غير دانيت من الفوق، الا ما عندكش هاد الصوص اللي عندي انا ديال ال glace راه تقدري ديري غير دانيت. غندير بعض الخطوط ونتلاقاو ان شاء الله. ها la glace ديالنا البنات الخير، انا قطعت هاد ال morceau هذا، راه كيجي جد رائع بنات الخير ومنعش، يستحق التجربة فعلا. وشكرا على حسن المتابعة بنات الخير. ها انتم البنات الخير، ها la glace ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي جد رائع ومنعش في نفس الوقت ومشهي واقتصادي، يعني 20 درهم ما شاء الله ديري بها glace عائلي. نتمنى الفيديو ديال اليوم بنات الخير ينال الاعجاب ديالكم، جربوه في البيوت ديالكم علاش لا. ما تنساونيش من like فضلا وليس امرا، غير باش يطلع لنا الفيديو. شكرا على التعاليق ديالكم المشجعه بحال دائما، اي كلمة حق تقولها في الحق ديالي كنشكركم بزاف بزاف. شكرا على الناس الجداد اللي انضموا للقناة والناس القدام الدار داركم. نتمنى نكون خفيفة ظريفة على القلوب ديالكم. مع السلامة والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.